السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات سلسلة تعليم سوليد ووركس للمبتدئين. في حلقة ثالثة. كيف ما شفتوا في الحلقات السابقة خدمنا دو بياس، خدمنا الجوان ديالنا وخدمنا غوبي، وكانوا بيان سور دي بياس لي سامبل لحد الآن. اليوم ان شاء الله غادي نطلعوا في لا كومبلكسيتي ديالنا وغادي نخدموا واحد هذيك لا تيت ديال البيال ديال في بروكان. الوغ هذه هي لا بياس. الوغ اليوم غادي نطلعوا كيف قلنا شويه لا كومبلكسيتي ديالنا في الخدمه ونبداو على بركه الله. الوغ غنبداو في الديسان ديال هاد لا بياس. اول حاجه غنبداو في هاد لي دو سيركل ونقادو دو غايون، واحد 36 وواحد 27. الوغ غنمشيو ناخدو بلان esquisse, deux cercles, نقطعوهم. alors دابا حنا بغينا دو دومي سيركل، alors غنديرو اون ليني وتمشينا مع لاكس، داكوغ. ابخي نخدمو لا فونكسيون ديال اجيستي لي زونتيتي. هذه خدمه ديالها اي حاجه دوزت عليها كنكليكي وكنبقى غادي. اي حاجه دوزت عليها الفلاش ديالي كنت اليمينا حتى كتوصل كانت لاصقه مع شي حاجه اخرى. مثلا نضرب هاد هاد السيركل بيسكو هو اللي لي مع هاد لا لين غيتحيد لنا هاد لا بارتي الفوقانيه فقط كومسا. كذلك مثال هذا تا ان فوا غادي نقيسو كيتقطع، ولكن ان فوا كيكون هو مكونيكتي مع شي لين اخرى ولا مع شي حاجه اخرى صافي تما فين كيوقف التقطاع. وبيان سور بغينا نقطعوا هاد لا لين الوسطانيه. الوغ سهله، وحنا درنا دو دومي سيركل. بقينا دابا غير نقادو لي غايون ديالهم. هنا قلنا 27 et 36. هنا 27 non هادشي 27 و 36. سي بون. maintenant ندوزو للبوساج. نرجعوا للبلان ديالنا. حنا عندنا بوساج ديال 38. D'accord, c'est bon. Alors maintenant درنا غير هاد لا بارتي هاد دومي سيركل اللي طالعه. هادي لا في ديالها ديال الهو طالعه ب 38. دابا بقى لينا نقادو هاد البارتي هاد البارتي كيف ما كتشوفوا. الا شفناها من الفوق بحال دايره واحد دو ترو وغادي هابطين كومسا حتى لافين. الوغ خاصنا من الفوق نقادو واحد البوساج من الظهر ديال لا بيس كومسا. الوغ غنمشيو خاصنا نرسمو، خاصها تكون عندنا شي حاجه هابطه كومسا. الوغ اش غنديرو؟ اول حاجه خاصنا بلان باش نقادو. بغينا نقادو في الظهر بعيد على هاد البلان بواحد بعيد عليه ب 60. الوغ غادي من هنا حتى لهنا. هادشي اللي غادي ندير. الوغ خاصني نقاد واحد البلان اللي بعيد ب 60 على هاد السطح هذا. كيفاش غادي ندير ليها؟ كنمشي الفونكسيون جيومتري وبلان. الوغ شنو هي هاد لا فونكسيون؟ يعني بغيت ندير واحد البلان اللي كيكون بارابور واحد دوطخ بلان. كيكون عندي بزاف ديال لي دون هنا كنعمرهم. نقدر ندير فاس بحال هنا، سينو كنكون ندير شي نقدر ندير ما بين دو زاري كوم سا بوكو دو شوز. مهم من بعد ان شاء الله ونديطايو حنا في هاد الفونكسيون ديال البلان. المهم انا بور لانستون بغيت يكون بعيد ب 60 كوم سا.
ولكن ماشي من الفوق، بغيت يكون من التحت من الظهر ديالو. ساهله، كندير انفيرسي لو ديكالاج، ها هو ولا هنا بعيد ب60 اي جو فاليد. الوغ ولا عندي واحد البلان اللي كاين في الظهر ديالو كما كتشوفوا. الوغ هاد لو بلان غادي ندير عليه ليسكيز ديالي، و بور فاسيليتي الديسان ديالي ديما كنمشي لهنا وكندير نورمال، لا ايسي كندير نورمال ا، داك البلان كيكون سيليكسيوني كندير عليه نورمال ا باش نديسيني على راحتي. الوغ اش خاصنا نديرو؟ بغينا نقادو هاد لي دو سيركل ولا دو دومي سيركل وغادي هابطين عليهم كما كتشوفوا. الوغ كنمشي لهنا واحد الفونكسيون سميتها ريونيور، مي افون غادي ندير واحد لين دو كونستركسيون. شنو لين دو كونستركسيون؟ هو دي زاكس كنقادهم مي كيدخلوش كاع في الديسان ديالنا، سو سون هيك كو دي زاكس كيتخرجوا اون كونسيديراسيون، كيكونوا بحال هكا، كيكونوا دي تري بوينتو، يعني كيكونش كونتينيو. هذا ما كياخذوش سول دوكس اون كونسيديراسيون، رسموا منه دي زانفينيتي منهم ما داخلينش كاع عندنا في الديسان. علاش درتوه هنا؟ بغيتو يدوز من لاكس ديال كما كتشوفوا، دوزتو من السونتر ديال لا بياس. سينون كندير لها كندير واحد الكونترانت سهله، كنوريك الكونترول في الكلافي، وكنوريك على هاد لا لين هنا وهاد لا لين هنا، وكنوريك على لاكس، وكنقول ليه بغيتو يكون اون سيميتري باش نتاكد جو فاليد. يعني انا هاد لاكس غادي من هو لاكس دو سيميتري ديال لا بياس ديالنا ماتنا. علاش هادشي؟ باش ندير واحد الغينيور كوم سا. باردون، نعاود نوريك هاد الغينيور كتبغي تعطيها غير دو بوين وغادي تقادها. الوغ ناخذ هاد البوين اللي هنا، ناخذ البوين ديالي اللي هنا، و الغينيور كتكون بهاد لا فاصون. بقى لينا غير بريسيزيو الغايون ديال الغينيور ديالنا اللي هو 9 هو 9. داكوغ مزيان. جوسكا ماتنون دابا اللي بقى لينا غير نديرو اكستروزيون من جديد. الاكستروزيون ديالنا بغيناها من لهنا حتى لهاد لافاس كيف ما قلنا. الوغ سوا نديرو، حنا عارفين بلي هاد البلان بعيد على هاد البلان ب60، سوا نديرو 60 وكيطلع. سينون نقدروا نديرو واحد الفونكسيون هنايا، كنمشيو ديريكسيون نقولوا جيسكا سومي، وكنعزلو واحد البوين ولا واحد تري وصافو كيمشي لي ديريكتومون. كنفاليديو. الوغ ولا عندنا دابا هاد الشكل. بدنا كنقربوا لا بياس ديالنا. اول حاجه نإليمينيو هنا، خاصو يكون بيان سور فيد. الوغ اول حاجه نحيدو هاد الدومي سيركل هذا. كيفاش نحيدوه؟ كنمشيو ل اونليفمون دو ماتيير بيان سور، فونكسيون جديده. اش كنديرو؟ ديما كيف قلنا اسكيس، ديما بلان. الوغ نمشيو للبلان، نسيليكسيونيو هاد الفاس هذا، يعني ملي كنسيليكسيونيو هنا كنقول هذا راه بلان، كنقولوا ليه اسكيس. الوغ اش خاصني ندير؟ خاصني ندير واحد اليميني هاد لا ماتيير هادي. الوغ معليه غير نرسم هاد النصف دائره ياك باش نإليمينيها. سينون كاينه واحد الفونكسيون حتى هي كتسهل لاطاج، هي كونفيرتير اون اونتيتي. كيفاش دايره؟ كنوركو عليها، كيقول لك غير واحد لونتيتي ا كونفيرتير، يعني اي بلاصه وركت عليها غادي بحال يدير واحد الكونتور عليها. انا غادي نمشي لهاد دومي سيركل، كنفاليدي. اش غادي يدير؟ غادي يدور عليها، يدير عليها واحد الكونتور. الوغ بحال رسمت هذيك الدومي سيركل. اش بقى ليا؟ نمشي اونليفمون دو ماتيير. كيف قلنا اونليفمون ماتيير العكس ديال ليكستروزيون، اي حاجه رسمناها هي اللي كيليمينيها. الوغ مين غادي نفاليدي؟ الوغ بحال اونليفينا هاد لا ماتيير اللي كانت الوسط، هاداك الشيء اللي رسمناه اي حاجه كانت موراه راه كيليمينيها. ماتنون وصلنا لهاد الشكل، حنا قرابين دابا لا بياس ديالنا. نرجعو. اش بقى لنا؟ بقاونا نديرو واحد دو ترو
ون اليمينيو هاد لي بيس هنا نديرو دي شونفريناج ايسي. نبداو بهاد لي شونفرين من الاولين. الوغ سي سامبل. نمشيو لهنا كيف قلنا ديما نديرو نورمال ا باش تجينا سهله في الخدمه ديالنا ياك. ونديرو اسكيس في هاد لو بلان اسكيس. اش خاصنا نديرو ماتنون؟ خاصنا نرسمو دو تريونغل ونديرو الف مود ماتيير بحال قبيله. ها هي واحد تريونغل اللي تكون فيه 20 على 25. الوغ نمشيو هنا ياك. نقرب حتى يبان ليا بلي راه غادي اون كونسيدونس مع الاكستريميتي ديال لا بياس ورسم مثلث ديالي. ماتنون ساهل ياك مزيان. دابا بقى ليا لي كوطاسيون. اش قلنا 20 et 25. الوغ دابا انا بغيت ندير اونليفمون ماتيير ديال هاد التريونغل اللي هنا، وبيان سور غنرسم واحد التريونغل هنا وندير اونليفمون ماتيير وحده، حيت كيف قلنا اي حاجه كنرسموها كنت اونليفي الماتيير اللي داكشي اللي موراها. الوغ نعاود نرسم تريونغل هنا. سينون لي كونسيبتور كيكونوا نقولوا معكازين ولا خاصنا اونفان خاصنا لو طون. ديما حنا خاصنا نربحوا لو طون باش نقادو لي بياس ديالنا في واحد الوقت سريع بيان سور. الوغ اش غادي ندير؟ غادي ندير واحد لاك ولا لين دو كونستركسيون، يعني كنقول لي اكس. غادي نقلب هاد البوين هادي ملي كتكون غادي وكتقرب ليها، هادي كتسمى البوين ديال السيميتري، يعني هذا هو لاكس ديالنا. الوغ نوريك عليه كيف قلنا ونطلع. سينو نصوب واحد لاكس ديالي اوريزونتال ياك. وكيف قلنا كنوريكو على لي زيكستريميتي، كنوريك على ليكستريميتي هنا وكنوريك على كونترول، ونزيد نوريك على تري هنا. دابا مسيليكسيوني هاد لي دو تري ولاكس. كيطلع لي هنا هاد لي بروبريتي كنقول لي بغيتي تكون سيميتريك. الوغ ما عطانيش بوركوا ما عندي هنا. نقل هذا شويه ضير، غنحيد غير هاد ها هو رجع سيميتريك، حيت كنت عاطي واحد كونترانت بلي هو اوريزونتال مي لا بيس اونفان كيف ما كتبان لكم شويه ضايره. الوغ راه ماشي اوريزونتال، هاد اوريزونتو ماشي مشكل. المهم انا هذا خاصو يكون سيميتريك بارابور هذا على هذا. داكوغ. علاش درت هاد لاكس؟ باش نمشي لواحد الفونكسيون عاوتاني سميتها سيميتريزي لي زونتيتي. شنو هي سيميتريزي لي زونتيتي؟ غادي نقول ليه هاد التريونغل هنايا في اونتيتي اسيميتريزي كنسيليكسيوني عليه وكيقول لك لا ياش بغيتي تسيميتريزي. هنا كنوراك على لاكس ديالي اوتوماتيكمون كيبان لك حط واحد التريونغل هنا. داكشي اللي بغينا كنفاليديو. انا رسمت دو تريونغل بلا ما نبقى نضرب بزاف ديال التماره. ماتنون لا فونكسيون اللي بقات لنا راه باينه، هي اونليفمون دو ماتيير. اونليفمون ماتيير كيف قلنا اي حاجه موراها كيحيدها كي اونليفيها. اي فوالا احنا غاديين. بقات لنا حاجه وحده هما لي دخو اللي نديروهم هنايا. الوغ كيف قلنا نورمال ا باش يجيني ديما ديسان سامبل ياك. ونشوازي واحد البلون ونمشي للاسكيس. سينو راك نمشي للاسكيس سينو كيطلع لي ديريكتومون هنا اسكيس نوفو اسكيس. المهم ما علينا نوفو اسكيس. بغينا نديرو دو ترو اللي غاديين من السونتر. الوغ نقلب على السونتر ديالي. انا ديما كنعاون راسي باللي زارك باش يجيني ديما القضيه سهله. نبدا من هنا عاوتاني كنقرب غير ما كنوركوش، ها كنقربوا للتري اوتوماتيكمون كيعطيك واحد البوين صافي. علاش؟ باش ندير هنا السيركل ديالي ياك، وهنا نعاود نرسم السيركل ديالي. سينو كيف قلنا الا كنتي القضيه ديال تقدر تخدم غير واحد تقاد ليه الديامتر ديالو 9 كيف ما شفنا هنا 9 ياك. هنا عاوتاني ندير سيركل. سينون كيف قلنا نقدروا نديروا واحد لاك اللي غادي من لاكس
ونديرو ليه سيميتريزي لي زونتيتي. كنشوازي هنايا وفي بارابور لهاد لاكس كيحط لي ديريكتومون هنايا بلا نبقى عاوتاني نقادلها في الكوطاسيون ديالها وداكشي ديالي. سي بون. بقات لنا حاجه وحده هي اللي عارفينها، اوليفمون دو ماتيير. الوغ اونليفمون دو ماتيير تقدر تزيد، تقدر ما تاونليفيش لا ماتيير ديالها، تقدر تزيدو حتى لهنايا سينون حتى لافان ما كاينش مشكل. بون من بعد غادي نخدمو تا هو في لي ديتاي ديالو ان شاء الله. الوغ هنا تقريبا قادينا لا فونكسيون لا بيس ديالنا. بقى لينا حاجه وحده كيف كتشوفوا هنايا. اش عندنا واحد لي غايون كتشوفوا هنا 10 هنا كتشوفوا 3. اش كيعنيو هادو ساهلين، هما لي كونجي بحال اللي كنا درنا في الكوبي. كنجيو هنا ياك ونديرو بغاو هو كونجي واحد ارونديو هنا. يلا عندنا 3 نرجعنا لهنا، نرجعنا هنايا عندنا 3. الوغ نمشي نديرو 3 نديروها هنا حتى من هنا. داكوغ. بقاو لينا عاوتاني هادو اللي من هنا غاديين معاها. هنا عندنا 10 كما كتشوفوا. هنا نديرو عاوتاني كونجي ايسي وهنا نديرو 10. سي بون. حنا بقى لنا شي كونجي اخر نشوفوه. هادشي اللي كاين، هادشي اللي عندنا. الوغ سي بون. هادي لا بيس ديالنا. بقاو لينا غير نكولوريوها. كاين سوا نكولوريوها سوا نعطيوها واحد الماتيير. باغ اكزومبل نمشيو للميتال ونقولوا ليه مثلا هذه بغينا نصوبوها اون كروم ولا اون اسيي سي با اون برونز. نديرو اون كويفر. فوق كنحط لا ماتيير ديالي كي بحال كتبع هذيك لا ماتيير اللي بحال تاخذ لا كولور ديال لا ماتيير. داكوغ. الوغ هادي لا بيس ديالي ساليتها صورديها نسميوها بيال تيت اون انجستريها. الوغ في هاد الكور ديالنا تعلمنا دي نوفو فونكسيون، درنا دي زونلوفمون دو ماتيير، درنا دي بوساج، درنا دي كونجي، وبيان سيغ في ليسكيس حتى هما خدمنا beaucoup de nouveaux fonctions. شفنا ajuster les entités, شفنا convertir les entités, خدمنا des rainures, خدمنا des cercles. alors وخدمنا même symétriser les entités حتى هي حاجه مهمه. alors حنا غاديين كناميليوريو في المعلومات ديالنا، كناميليوريو في السافوار فير ديالنا الحمد لله حتى نوصلوا للاحتراف. تلاقاو في الحلقه الجايه.